صدق كذب. هذا العامل والله قتلني يا اخي. هسه الدرين هنا شنو؟ الملابس هنا شنو؟ مع الاسف والله العظيم، مع الاسف ما عاد يشغل عامل. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا هلا. اي هاي الالوان كلها قدامك هسه، ما تشوف انت شيء، ما تقول لي صدق. شو سعرها؟ هذا ب 15. 15؟ شوف المحلات وارجع. اشوف المحلات ترجع؟ ايه. ترجع هنا؟ ارجع ان شاء الله. okay يلا. هلا. اشوف المحلات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هذا شو سعره؟ عمري هذا ب 15. إيه. بألوان؟ اي بألوان جوا، اذا تريد ادخل جوا. لا، هذا شو سعره؟ هذا ب 15. يلا اخذ لي. ادخل جوا لا الله رجع، ما الله وديك. ها اخوي، ايش عندك ترى وراي؟ ها مو قلت لي انت ارجع لك اني؟ إيه، هسه بس اشوف هاي الملابس. اي يلا يلا شوف انا وياك كم ننقلب، يلا انا وياك على مود نعرف. شلون طرقاعي؟ ها شنو يا معود؟ هسه انا افتر واجي وراك، تروح للمحل؟ لا لا حبيب قلبي، يلا مشينا مشينا، مو خوش ملابس هاي، امشي انا ابيع لك، انا ابيع. انا.